كذاب هذا، والله لا كذاب. قال لهم في افريقيا يطلق علينا اسم برازيل افريقيا. شكون يطلقها فيكم انتم؟ كاش يطلقها فيكم انتم؟ في السبعينات عام ديتو Coupe d'Afrique واحده، والزوجة ديتوها بالخيانه، والاولاد ديتوها في عهد الفراعنه. شبيت. ماشي في عهد الفراعنه. شكون قديم، مارادونا ولا اللعيبيه اللي داو كاس؟ اللعيبيه اللي داو كاس افريقيا شنو ربحتو عليهم؟ راه مازالين في الحياه، مازالين صغار. واش نتوما غير كراه لقيتو المغاربة ما تيردوش عليكم، ما تيفهموكمش التعاليق، تيخليكم سارحين. انا جيت نفهم، راه خصني نفهم مشكل، نبقى ندور عليكم بواحد تكتبوا في السوشيال ميديا 90,000 تعليق، فهمتي؟ جيت نفهم انا الجزائر كاملين، راه خصني. المهم شوفوا غير كراه تلفتينا كاع، شنو لا من هضرنا، يا ربي تثبتنا بالشي هذا. سير كمل كمل بعداك نشوفو شنو اللي درتي. قال لهم مباراة متكافئة، قال لهم عندنا متساوية، كي حدود متساوية بيكون باري روك جاب. واش عمرك انت ربحتي البرازيل؟ فهمتي؟ حنا راه رابحينهم، قريناهم كرة، ربحناهم في طنجة، بهدلنا بيهم، فهمتي؟ جيل المستقبل اللي غادي يطلع، البرازيليين المستقبل اللي غادي يطلع. انا غادي نفهم لكم وانا نشرح لكم. هنا قال لكم حكيمي برازيل افريقيا، اقوى المدارس ديال الارجنتين. واحد اللاعب دابا راه تيلعب مع الارجنتين، هذاك اللي واشم راه لعب معنا في كاس العالم مع معما وداك الشيء. راه شي ثلاثة من هادوك راه غادي يلعبوا ضدكم، فهمتي؟ عمر شي فريق عربي ربح البرازيل جوج خطرات. انا دابا في كاس العالم راه بحال اللي ربحناهم، راه غير الزهر، راه غير غاب الزلزولي، بقات البلاصة ديال حكيمي بقات خاوية، لحقاش حكيمي ولا تيطلع لبلاصه الزلزولي، داكشي باش تستغلو. واخا كواك ضيعناها زقلناهم، باش ترجع انت البرازيل، انت راه خصك يحشروا لك الشرف، ما خصكش تعرف بينا حنا ماشي بالبرازيل، فهمتي؟ اللي باش تخلي ديال البرازيل راه خصك تكون ماشي برازيلي، تكون مغربي، فهمتي؟ ويحسن لك الشرف برازيل افريقيا بهدل برازيل امريكا الجنوبية، انت خصك تكون فرحان، فهمتي كيفاش؟ ما خصكش تزعل كما تقول وتكع. تربحهم جوج مباريات وتكلاسا سابع عالمي. وريني شي فرقه مكلاسي سابع عالمي. الجزائر حكيمي ما كذبش، برازيل الافريقية عمر جات ريال مدريد والبارسا لعبت في الجزائر؟ لا. عمر مارادونا دييغو زار الجزائر، زار المغرب. حنا ودي راه دينا كاس افريقيا، ديناه راه مؤخرا، راه ماشي نتوما اللي عاد الجزائر عاد جات، حنا عندنا 12 قرن، راه ديناه قبل من مارادونا. هما دابا مارادونا مازال تيستعرفوا بها وليدي، مازال تيستعرفوا بها وليدي، فهمتي؟ مارادونا هما دابا مازال الارجنتين تسكوك تاريخ الارشيف، مالكم ما ديتوش شحال هادي، لحقاش نتوما عاد تكونتو. راه كانت الكره من بكري حلوة وزينه اكثر من دابا. باجيو راه بحث عليهم في اليوتيوب كما تيديروا الناس وغادي يطلعوا لك. دراتكم هاد القضية ديال هذيك الحكيمة، راه صح لاعبين الطب عندنا تبارك الله في الدولات الاوروبية، في البارسا، في هي دابا هي الاهلي، هي الاهلي هما دابا الخليج شي صعفو بلي فيما مشيتي كاينين اللاعبين هاك وك البرازيل، فهمتي؟ نتوما عندكم واحد هو زيدان، ما كبر ريفي وما كبرش في الجزائر، تيجي تيعيش في المغرب. شبان من يلعب البارود عندك الفوق لعب ناي بارود عبر كم تزعم ناي صعب شي لعب راكم سالكين لا. ومن سلام لاعبي التونيات، هذا برازيلي. حنا ماشي برازيل، حنا فوق البرازيل، صافي، حنا فوق البرازيل. غير البرازيل دات هذاك 5 النجوم داتهم بالكرة، لحقاش حنا عندنا في افريقيا والعين بنادم حاضك، وين تنضيعو البلاتيات والسحور، فهمتي؟ شللوه ربطوه، ضيع هذاك البينالتي، ما نعرف واش ضيع ولا قالوا له ولا التهديدات. راكم كون كان حنا هكايا افريقيا ما فيهاش السحور، الكره شبعانه الكؤوس. عندكم ماركينيوس وما فيلاس مع غابرييل ماغالاش وكاع، عندكم اليسون في الجول. نعم ما تكومباريش اخي، c'est vrai انا قلت لكم عندكم équipe مليحة وكاع، تكومباريش روحك مع البرازيل، ما كانش كاع اللي يطلق عليكم برازيل افريقيا هذه. يعني باش دابا حنا راه لعبنا صاحبي ربع العالم، ضربنا اسبانيا، البرازيل وما تتشام الصبابط مع اسبانيا كاس العالم. وريني شي منتخب عربي دار هذا الانجاز، فهمتي؟ شدينا سيدي سميتو هادي اسبانيا، ضربنا كندا، فات اللي جات نعطيو العصا. شي فرنسا كون ما غابناش ليه في اكرد، كان عندنا الدفاع هو اكرد، كون ما تقصحنا شو غاب مع سميتو كرة امرابط شد ال poste الاخر، لحقاش شكون اللي كان شاد سميتو هذا مبابي كان شادو امرابط، لكم كان لعب وامرابط وزمتو شي ومرابط يجبد ال milieu، واخا كون خسرنا يحيدونا البلاتيات ديال المغرب، كون عطاوهم لنا وماركيناهم، فهمتي؟ كون عطاوهم لنا وماركيناهم بلانتيات. الارجنتين عاوتاني الا ما ضربناهمش بشي بيت نجراهم البلانتيات ونديو كاس العالم. واش عمر شي منتخب افريقي ربع العالم وتنافس مع المنتخبات الكبار؟ وشكون هو هاد البرازيل الافريقية؟ الجزائر؟ شكون هي؟ شكون؟ عطيني انت شكون هي البرازيل الافريقية؟ والبرازيل خصك تكون كاين في كاس العالم. حنا البرازيل اللي تستعفوها بها نتوما ديال امريكا الجنوبية راجعه للور، تبقى تحمقني يا صاحبي، سير الله يرضي عليكم. لا علاقة الجزائر، لا علاقة.